مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من مرة ونص. ايام قليله قبل العيد الكبير تولي الهضره غير على الكباش. على هذيك اليوم جينا نتعرفوا على السيده وهبه واللي هي بيطاريه اللي في هذه الايام الاخيره تولي مهمتها الاساسيه هي مراقبه اضاحي العيد. ابقوا معنا باش نتعرفوا عليها. صباح الخير مدام وهبه، واش راكي؟ لاباس؟ راكي مليحه؟ لاباس. الحمد لله، يعطيك الصحه اللي استقبلتينا في المكتب ديالك اليوم. الله يسلمك. مدام وهبه، عرفينا شويه بنفسك، يعني قبل ما نخرجوا للتيغان، على بالي بلي خدمتكم كامل تيغان. مصاحبينا نتعرفوا عليك شويه. واش قريتي، واش درتي كون فورماسيون؟ انا قريت في لو ان في. À l'époque, on appelait l'école nationale vétérinaire, المدرسة الوطنية للبيطرة في الحراش. دونك كملت في 92 وبديت تمتم جاي با شومي. سي لا شانس كو جافي يو. دونك لي جون كونت ils parlent du chômage, je connais pas. خدمتي ديريكتومون في الدومين ديالك يعني؟ Oui, directement, non, j'ai pas chômé, j'ai pas, donc c'est une chance que j'avais et ça c'est grâce aux parents. Voilà, je sais que vous allez arriver aux parents. Donc نقول لك شكون هما الناس اللي وقفوا معاك، شكون اللي بيتيتر شجعك باش تكوني في هذا الدومين ماشي في دومين واحد اخر. J'ai fait des études un peu spéciales. J'ai fait l'essor blanche, c'est grâce à mon père. Il voulait que تكون عندي une formation شويه مليحه, un peu équilibrée. Il a donné de l'argent باش نقرا. Donc j'ai fait l'internat en tant que CEM et lycée au niveau de la wilaya de Tizi Ouzou. Du moment on est kabyle, donc il aime bien parce que c'est une formation. Et يقولوا صحاب Tizi Ouzou يقراو, c'est vrai. Moi انا جربتها, j'ai fait le CEM et le lycée. J'avais eu un bac mention. Voilà. الولايات اللي عندها توجور. Voilà, كنا غير نقراو, ما نديرو والو, غير القرايه. ومن بعد une obligation faite. J'étais obligée. J'avais perdu ma mère une semaine avant mon bac, avant de passer mon bac, donc j'étais obligée de rentrer sur Alger. Voilà, donc j'ai fait le NV d'Alger. J'ai fait un tronc commun d'abord à Dergana. En fait, j'ai fait un an à Dergana, tronc commun. En fait, j'ai fait 4 ans par rapport à mon choix. J'ai fait le NV. يعني la formation هذه c'était votre choix ماشي le choix des parents, non, ou le rêve des parents, non? Si, c'est mon père qui m'a inscrit vétérinaire, c'est lui qui voulait et moi j'ai accepté le choix parce que ça m'a plu. علاش خير؟ كاينه حاجه اللي خلاته يحب هذا لو دومين ولا هكذا؟ Oui, mon père c'était un agriculteur, il a un terrain et tout, donc تمنية تاعو تمنى باش je prends en charge le terrain, mais apparemment j'ai continué. C'est un provisoire qui dure du moment le temps que j'ai pris la fonction. Mon père il est décédé, donc voilà. الله يرحمه ويوسع عليهم. يعني لحقتي له واش كان حاب، حققتي له الامنيه ديالو. قولي لي يا مدام، المهام تاعكم ولا المهمه ديالك بوكو بليس تيران براتيكمون بيرو بيطاري، على بالي بيرو. On fait des programmes de sortie. نديرو un programme de sortie, donc on vérifie l'état تاع les animaux وثاني le certificat تاع le vétérinaire qui accompagne l'akhar l'animal. الناس يحبوا يشوفوا le vétérinaire sur les lieux ou في la boucherie ou partout, même في l'abattoir et tout. Donc ان شاء الله دون سكالا انا ماذا بيا يعني نخرجوا بيان سور بيسك خدمتك هي تيغان، نروحوا دركا نشوفوا تيغان كيفاه هكذا، بالك تعلميني شي حوايج اللي ما نعرفهمش على الكباش. désinfectant.
الوغ مدام وهبه دوكا خلاص راه لحقنا انا في التيغان دوكا انا خرجنا رانا في التيغان. قولي لي يعني كي تخرجي هكذا باش تفقدي الكباش سورتو الكباش اليوم رانا مع الكباش وشنو هي الحاجه الاولى اللي ديريها كي تلحقي سور بلاس؟ ديجا كي نلحق سور بلاس نشوفوا ليتا دي ليو ستادير لي كونديسيون ديجين وين راهو يبيعوا الكباش الكباش هذوما لي موتون تاعهم نشوفوا s'ils ont traité les lieux تاعهم avec la chaux le nettoyage s'il a été fait les abreuvoirs s'ils sont nettoyés وإلا بدلوا لهم الماء. شفت يعني مام يعني الناس شغل ما تخليهمش كامل يدخلوا على ضربه باش يخيروا باش هذا ثاني راكو خادينه بعين الاعتبار. بور لي كونديسيون الاخر الاحتياطات اللي درناها كونسيرنون سا ديجا سو اسوي لي مان افيك لو ديزانفيكتون لا ديستانسياسيون فيزيك و سوسيال دونك يدخلوا بالداله. Par exemple, les tables, il fallait désinfecter les mains. Moi, je me suis désinfectée avant et j'ai mis mes gants avant. Donc, la procédure, je l'ai faite moi-même. Mais à chaque fois, il y a لازم يديزانفكتي يدو مع الدخله تاع الكوري كاين ديستريبيوتور تاع الديزانفكتون. شبيب هذايا الله يبارك. هذا سي تري بون شباب ça peut être un mouton modèle. الله يبارك والله غير شباب. هاو قالها لك او جاوبني هاو جاوبك. مدام قولي لي شتك تفقدي فيه يعني انت كي تجي تشوفي واش تفقدي فيها؟ حنا سي اون انسبكسيون دو روتين جو فوا لا ميكوز بوكال تاعو الا ما عنده والو داخل لي اسباس انترديجيتي لو فونتر الا ماشي منفخ نشوف لابو لا لين تاعو الا ما تتنحاش دونك كاين دي مالادي اللي تنحى لابو دونك سي اون انسبكسيون دو روتين كون في ا شاك فوا. كيفاش نقدروا نخيروا كيفاش يكون مليح وشباب وشنو هما العلامات؟ دوكا انا امراه وبالك كاين بزاف نساء واحد اخرين ماذا بهم لو كان هما يخيروا كبشهم ولا بالك ظروف حتمت عليهم باش هما اللي يروحوا يخيروا الكبش، كيفاش يخيروا كبش يكون مليح؟ دونك كومون شوازير ان بون موتون دونك هكايا تقول هكايا اون بو شوازير ان بون موتون ديجا هذاك اللي خيرتو انا خيرتو شباب هذاك اللي درناه فوالا دونك ديجا تشوف لا بوستور تاعو كيف يوقف راسو اون لير هذا شوف كيما هذا شوف كيف هو واقف او ياكل هذا سي ان بون موتون ريغارد او يبوجي ما تشوفوش اون جينيرال ان موتون مالاد سي كوم ان اتر هيومان كيما العبد شفت كي يحكم بلاصه ما يبوجيش طالق روحو كاع هكا كيما ميم لو موتون. وشنو هما بالك الحوايج اللي تلقى اللي شتيهم راهم مشاكل سورتو يعني اوطون كو فام يعني مراه تخرج للتيغان تتعامل مع موالين تتعامل مع رجال بوكو بلوس يعني اوطون كو فام اسكو كانت سهله ماشي سهله الخدمه؟ وي سي سا الموال عنده ثقافه واحده اخرى ماشي كيما تاعنا الا انا لازم هو فلاح ما قراش كي نحب نسالو ولا جوتيليز با لي مو تكنيك تاوعي ما نهدرش ان لونغاج سيانتيفيك يفو نهدر لو لونغاج تاعو يفهمني وكاين اون بو سو كومبروندر باغ اكزومبل يا دي تيرم تاع الفلاح تهدريهم كيما هو فوالا وكي يهدر تفهميه يسي الا ما فهمتيش يسي يفهم لك تفهميه يفو اتر بلو سوبل معاهم. مادام وهبه خيرت هدايا شوفي ولا نعرف نخير ولا مليح؟ ديجا هكذايا ابارامون يلي بيان دوك نشوفوه. عينيه نورمالمون مشابين شابين هم يلمعوا عم يلمعوا عينيه شوف عينيه
Les yeux brillants, la muqueuse rose, شوفي ما كاش لعمش. D'accord. Donc la bouche elle est saine. Apparemment je l'ai vue. Donc je vois. Ah, il est que la bouche, la langue. Voilà la langue. Voilà. Voilà, elle est saine. وديجا عاقل خلاك تقلبيها. هو عاقل صافا على حسب مولاتو. ابارامون يقول لك هكذا يقولوا ناس بكري. دونك سي بون il a pas de diarrhée. تشوفي هكذا هي الصوف ديالو. هذا الصوف هذا نديرو هكا باسكو كي يكون فيه اون مالادي بارازيتا تاع الاخر يتنحى الجرب. قلتي لي نشوفوا ثاني كرشو. ايه شتهم. Il n'y a pas de ballonnement, non. C'est bon, il est bon. Donc on peut choisir. Oui, ça va. يا اخي قلت لك بالعين المجرده. بالعين نقدروا. بالعين المجرده تقدري تشوفي ان بون موتون. اسكو يعني لي موتون وعلاقتهم ثانيك بالكوفيد؟ Ça, il n'y a pas de problème. Non, il n'y a pas. Il faut qu'on prenne des précautions. Il faut qu'on prenne des précautions. Par exemple, par rapport au Covid, qui نشرو الكبش déjà, qui نشروه منا ندوه نحطوه. Donc, il faut désinfecter l'endroit. وين نحطوه وين يتحط فيه لازم يديزانفكتا. ديزانفكتون وكي نشروه باغ اكزومبل لافي الغدوه نداك دونك عندنا 24 ساعه ما نعطولوش 12 ما نعطولوش الماكله 12 ساعه. حنا هذاك هو الوقت اللي الناس كامل باسكو تيغيدهم يذبحوا. حنا ما نعطولوش ياكل نعطولو غير الماء 12 12 ساعه. هذا داخل سي بور ايفيتي لا كونتاميناسيون بين ليستوما اي لا فيوند. دونك باش ما يجو يتفيدا ليستوما تاعو تتفيدا كاع تفرغ وتقعد فيد ويكون غير ياكل غير الماء يشرب غير الماء. سي كوا لو كيستيداتيك كيفاه يجي هذا يجي من الكلب. الكلب باغ اكزومبل يتمشى هدايا يلقى كاين الناس ترمي هكذايا لي زابا كي سون افيكتي باغ لو كيستيداتيك يجي ياكلو ويلحق لانتيستا تاعو يدوفيان هذاك لو بارازيتي يفا سيكريتي دي زو ومن بعد يرميهم في الوسخ تاعو. وهو لو شيان إلي بارتو هاو في المزرعه وكامل دونك يوسخ فوق ليرب في شلاضه باغ اكزومبل لي فروي اللي راهم برا وقاعدين ومن بعد يجي الكبش ولا لو موتون ولا لافاش يجوا ياكلوا هذاك العشب. دونك سا دوفيان ان سيكل نقولوا ان سيكل مغلق. ها شوفي هذا ماشي مشحم. شوفي عبير فوالا شحال شباب الله يبارك. ما شاء الله هذا راه يسمن. هذا خروف وراه حلتني يجبد الصوت. ايوه تعلمي شوفي عينيه قلت لك لمعان ما شاء الله. وي شوفي في فمو une muqueuse rose شابه propre. هذا صغير هذا ما عندوش صغير هذا ميم با انو هذا ميم با هاولك شوفي خروف شوفي ما عندوش دروس كاع هذا وشنو ما عنده خروف ما عندوش ميم با انو كي يكسر زوج كي يدير زوج يدير عام عام ومن بعد كي يزيد زوج قدامهم 2 ans هكذا ميم با انو هذا خروف يسمى هذا ميم با انو ميم با الله يبارك. دونك لاج بلا دونتيسيون بو ريكونيتر الذبيحه المليحه الكبش اللي يكون مليح الخروف سا ديبون كل واحد الخروف. انا فو سافي انايا نحب خروف طري ما فيهش مشحم وكاع مي سا ديبون كي يحب كبش كبير كل واحد كيف يحب. سي كل واحد واش حب يجيب. انا هذا اللي عجبني. ايش بعد قلت لك لي بوتي باين هكايا. مشاهدينا كانت هذه حلقة اليوم مع السيدة وهبة. إن شاء الله تكونوا تعلمتوا كيفاش تخيروا كبش بابا. أنا طوليكا راني خيرت ونورمالمون صافا علمتني راني تعلمت إن شاء الله.
يعطيكم الصحة، إن شاء الله تكون كما قلت لكم حلقة اليوم عجبتكم. نتلاقاو إن شاء الله الأسبوع الجاي دائما على نفس القناة وفي نفس التوقيت. بقوا على خير وصحة عيدكم.